السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل سنة وانتم طيبين كافة المسلمين والمسلمات. يا رب العرش العظيم يديكم الصحة والعافية، سنة خير إن شاء الله، وسنة ربنا يشفينا ويعافينا يا رب العرش العظيم. كل سنة وانتم طيبين اخواني واخواتي وبناتي واولادي وسمو اخوي تاج علي راسي. العين ما تنزل دمعة عليكم ان شاء الله. وربنا إن شاء الله سنة ربنا يبارك لنا في صحتنا وفي عافيتنا وفي أولادنا وفي رزقنا وفي بلادنا يا رب العرش العظيم. كيفكم؟ إن شاء الله كلكم طيبين، ما عندكم أي عوجة. صباح الخير وصباح النور عليكم، صبحكم الله بالخير والنور والسرور. أنا عندي بصل، الجو الدنيا مغيمة، عشان كده ما في حاجة نايم ظاهرة كويس. عندي هنا بصلتين وعندي توم كتير جدا جدا. أنا دايرة أعمل محشي. المحشي بحب البصل وبحب التوم وبحب البهارات اللذيذة. أنا خطيت البصلة قلت عشان ما تاخد وقت معايا. أنا قطعتها تقطيع عادي، يعني ما ناعم شديد إلا حمصتها، يعني عشان كده دبلت. نحنا طبعا السودانيين المحشي بنعمله باللحمة، قليل فينا اللي بيعمل المحشي بدون لحمة. أنا كنت بعمله بلحمة. السعودية من أحمد كبر كده وبقى عارف أي حاجة زمان بدخل اللحمة يعني. السعودية ما بياكلوا، ما انتوا عارفين. أنا بعمل الحاجة اللي بياكلوها أولادي كلهم، وأنا بعمله بطريقة لذيذة جدا جدا يعني. لو بلحمة أو بدون لحمة، أهم حاجة الأساسيات في الطبخة: البصل والثوم والصلصة والبهارات اللذيذة، خلاص بتدي نكهة جميلة. بس نحنا بنسبك المحشي، وعندنا طرق للمحشي. في واحدة قالت لي انتي بتستخدمي الكركم، أنا بستخدم حتى لو ما عندي الكاري ده. لو ما عندي الكاري لو ما عندي الكاري بستخدم كركم. الكاري ده فيه كل البهارات، بدل انا اجي اكب من ده شويه واكب من ده شويه واكب من ده شويه، انا بختصر البهارات حقتي يعني كلها في الكاري. والكاري هو اللي بيدي الطعم اللذيذ يعني في الاكل، خاصه الكركم. انا خدت كزبره ومعاها شمار. انا وريتكم الطريقه حقتنا حقت السودانيين. نحن الطريقه حقتنا المحشي حقنا تقريبا قريب للدولمه، بس ألذ من الدولمه. الفرق مننا الدولمه بخطوا اللحمه شرايح بتاعت لحمه او شرايح بتاعت دجاج في في التسبيكه. مع المحشي نحن لا، بس بنعمله بطريقة ما كأنه مسلوق. نحن المحاشي اللي بنشوفها دي كلها بنعتبرها حاجة مسلوقة، لا نحن بنحمصه بعد نحشيه، بنحمصه في الزيت. بعد نحمص في الزيت كويس، بعدينك بنجي نحط له ماجي او مويه او شوربه على حسب الناس الحاجه اللي بيعملوها. انا بس بخليه كده دقيقتين وبقفل عليه. انا الخلطه نزلتها من الفرن استغفر الله العظيم. غطيتها في الصحن بس عشان تبرد. عملت ليها بقدونس وكزبرة. شمار أخضر ما لقيته امبارح في الورمات، المهم بخليه يبرد شوية كده ده وبجي أحشيه. وده الخضار اللي عندي فلفلية وعندي كوسة وعندي باذنجان. ما لقيت باذنجان صغير امبارح جبت باذنجان. المهم انا المحشي عندي اهم حاجه فيه الباذنجان لانه اكتر حاجه بحبها. عندي فلفل ملونه وعندي طماطم وعندي ملفوف برضو حاحشيه. بعمل ملح هنا جوا، وبعمل في الشوربه بعمل شويه بتاعه اسم شنو ده ماجي. عملت هنا ليمون هنا كان، بس انتوا ما شفتوه. انا مفتكره هنا شغاله. عملت الليمون برضو. المهم خدت الزيت
لما احشي باذنجان او احشي اي خضار لازم اخرم 3 خرمات، خرمة من هنا وخرمة هنا وخرمة هنا. اول حاجة ليه؟ لانه اول حاجة الحشوة بتتحشي لكم كويس، بيكون في هواء بتتنفس الحشوة. ثم ثانيا ما نحطها بعدين في الصوص بتسوي الصوص بيدخل جوا. عرفتوا؟ انا ده رز مصري ما كان عندي كتير، عندي رز مصري بسيط، يمكن يكون نص كوباية، الا زدت عليه رز عادي بسمتي. نحن كل زول فينا بحب حاجة في أولاده. الرز ما مستوي، أنا بلاه ساكت. حاطة الطوة طوالي في النار بحمر. نحن المحشي لازم يتحمر عندنا، ياخد تحميرة وبعدين نحطه في الصوص، بيدي طعم لذيذ جدا. الا من تاكلوا محشي زي هناي كده، ده بيكون كأنكم انتوا خضار مسلوق، مهما يتسبك ومهما هناي بس بيكون خضار مسلوق. الا نحن كلنا السودانيين زي بعض، يعني طريقتنا في المحشي، بس اللحمة ناس أكتر الناس بتعملوا بلحمة، إلا كتحميرة كلنا.